فضل شاكر اعتزل وقال الغنى حرام، وقصة طويلة يعني فيها جزء سياسي ملناش علاقة بيه. فضل شاكر من أروع الأصوات اللي كانت بتغني، يعني عدم وجوده في الساحة حتى كان له تأثير، يعني إنه ما راح والناس نسيته لغاية الناس تذكر الإحساس الحلو بتاعه. نفسك يرجع يغني تاني؟ أنا عندي، أنا أتوقع إنه راح يرجع يغني، عندي تخيل إنه راح أشوفه مرة ثانية يغني.